جايك جايك، شبيك هاي شبيك؟ ها صديق جايك. ها يلا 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 يلا. انا البارحة يوم ادق عليك. شي لك عمي ما فارغ. شنو؟ شلون تظل هيك؟ ضايج اليوم. ايش فيك انت تعيش؟ من الضوج اسكت. طيب هذا؟ طيب اسكت لا تعيس. اليوم ضوجني هذا. ذاك اليوم صار صراحة بجكساره. بعد ما تبوع علينا. يا صدق يا معود، اقول لك صدق شنو هذا؟ ذاك اليوم صار هسه العالم ما يجيب فلوس. بيت طابق يعني ايش السالفة؟ هسه شلون احنا نظل هيك؟ هيك لو دجاجه. اقول لك هو شو نسوي؟ معود احنا قاضيها هنا شو نسوي؟ تحت شو كبر هاي لحيتي. ما عندي فلوس يا معود، فلوس ماكو، حديقة صار لي ماكو، اريد اشتغل ماكو، اللي معودين. والله لعبة رواحتنا شلون هاي؟ لعبة رواحتنا حسين لازم نشوف، هسه شوف هذا ذاك اليوم صار اذا انا اها صار دكساره لو خشم اها. ولك صدق؟ امنا وقيس شلون ما هذا صدق هذا مشتري سيارة؟ اما العالم ما ادري من يجيب فلوس. سيارة؟ زيودي؟ اي ذاك اليوم هاك كبره هسه صاعد سيارة. ايه شنو تجيب سيارة؟ شوف هذا بناء القصر هنا من جاب الفلوس هذا؟ اقول لك غمني غمني غمني. هم ذاك هم ذاك انت ليش تغمني؟ اقول لك تشوف انا زين عالي قبل. زين عالك زين. اقول لك باكر لازم ندور على شغل، نطلع ندور على شغل، هاي مشكلة. نشتغل باكر، لا باكر نطلع للمسطح عم جون العيد. والله شنو نريد نزين، نريد هاي ماكو، دقاير ماكو، شلون نسوي حدايق؟ باكر نطلع المسطح، باكر يجيك الصبح ماكو. لا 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 باكر يا الله باكر الله يبوع عنا وهاي. باكر افتح بوجهنا يا الهي يا الهي. خداع شنو؟ يا خداع يا خداع باكر وقت الله واحد يسلط علينا، واحد يطلعنا حتى الشغل. شو نسوي هسه؟ شو نسوي؟ يلا قوم حسين. باوع عنا. باوع عنا، لا يباوع عنا هو. يلا قوم نشتغل. باكر يجيك الصبح مشكلتك هاي. يلا هسه انا حروح. دخلنا يا عراق ندار. طاعت عاش العراق. ايش لابس؟ لابس يا معود ماكو، الفردة ما هي ضاعت، ايش اسوي لعب؟ ايه اقول لك احنا رايحين نشتغل في فريق العقوبة. ليك؟ لعد انا ايش بدري انت لاعب تلبس هذا؟ يا الله اقعد عندي. فردة وفردة وجاي. ما عندي العب. وين صرت؟ العب اقعد. يلا وين كنت؟ طريني معود اخذ النوم. ذاك اليوم انا قاعد هنا من الصبح. اقول لك شو ولا واحد. ماكو جفاف. هسه يجينا واحد اسكت. بس تدعي ادعي وياي يا رب العالمين يا اخذ دار. يجينا واحد يعطف علينا. يعطف يتام احنا. شو نسوي؟ يعطف علينا شو نسوي معه؟ عم سد دباخ اشتغل لك. شو تريد اشتغل لك؟ كل شيء. وين اخلي لزمه؟ وين اخلي لزمه هسه الشغل؟ لك كله. الا فرشت بلش. الشغل هو الشغل، وينه؟ جاي مكناسي ايش تسوي؟ اشتغل بيها لك الله يعوضها طبعا علينا. يلا. البطن الثاني بركي يجي واحد. الواحد معود، خلينا شوف راح انام انا. انام خليك افوت بحقي. وقت صار لك ساعة نايم بالبيت وانا جاي من وقت، انا لازم انام، مو انت. خلينا ننام معوع، اذا جان واحد قعد يلا. يلا بلكي يجي واحد ياخذني بس انا اروح. اقعد اقعد اقعد. ها شغل. صحيح؟ اجى منا وين الشغل؟ اكل. اجى منا وراح طلع قبل. لا لا اقول لك انا نعست راح انام. يا معود. والله غفا من يجي اما ادري ظهرك على ظهري خلنا نجي واحد يقعدنا. خربان والله. نغني وقت الله يجي. اوه لما الذبان اسكت يا معود. يلا يلا نام. ما تنام يم اهلك. جاي هنا تشتغل. الشغل هذا يا الله. بس شلون يا معود؟ اكتنس ان شاء الله يابس. يعني ما اكو شغل. لا اكو فطين. خليني اروح انام احسن لي. والله نروح ننام. عمي قوم لو بصل. لا قوم اكو تحشيش يلا. يلا سعد. نعم سادي. الى الوراء در. هذا تنسر. وين رايح؟ وراي. بطلة عطلة دور شغل ماكو إلا تنطي دلالة.